انا طويري فزع الديار. مالت على هاد الفال الزين انوي ونديروا دخله في باش ندخلوا في البوقالات. عسل يا عسل في باقة خضراء، في شميلة العاشقين يا قمرة، حلف سيد الملاح ما يرأس سمرة، غير إذا جات غزالو باش تكمل الحضرة. حنا في رمضان ماذا بينا تكون قاعدة كيما هاد الزينة. كي تقولي رمضان قاعدة سهره مول الفطور c'est بوقاله من بعد. تزيد لنا من بعد بوقاله، تزيد لنا بوقاله نسمعوا شوية بوقالات. انوي وندير لكم. بسم الله. حبت نلقى البحر وشديت في بوابه، قلت ليهم يا شايدين السما جيبوا لي اللي غابوا، قالوا لي نجيبوهم لكسان من مغن من برفقة النبي وصحابه. بقاو على خير يا شروق قلبنا، اليوم معاكم وغدوه هنا. قريبا في رمضان على CBC بنا.